وقال لي شوفي يا بنت الناس، انا غنجيك من الاخر، انا راني ما غنقدرش نقيسك. بقيت كنشوف فيه، قلت ليه شنو تتقول؟ قال لي انا تبعتك وعرفتك انت بنت ظريفة والله يعمرها دار وغادي تستريني، هادشي علاش اختاريتك انتيا، راه ما غيخصك معايا حتى شي خير، الفلوس في البنكه، الطوموبيل، ال permis، اي حاجة بغيتها غتحضر، ولكن انا راه ما نقدرش نقيسك. ونزل طاح لي على رجلي وقال لي ستريني. بقى كيبكي وانا بقيت كنهضر في خاطري وكنقول ايوا ديال اللي كيقول على قاتي الحزينة تفرح ما لقات مطرح. شفت حتى عييت وبقى فيا، قلت ليه واخا انا قابله، ما قديتش اش غادي نقول ليه لا ونرجع لعيشه الفقر اللي كنت عايشه فيها، لا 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 لا، هادشي مستحيل. وعدت انني غنسترو والهضره ما غاديش تخرج من داك البيت. فعلا الغد لي ضحكنا ولعبنا بحال كلشي داز هذاك، عائلتهم فرحوا بينا وجاو تا عائلتي انا، ضحكنا ونشطنا ولعبنا بحال حتى حاجة ما كاينه. عشت معاهم ما خصني حتى شي خير، والدي كانوا ناس الله يعمر لهم.